عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى مع وصفات كوكتيم. اليوم إن شاء الله غادي نوجد لكم واحد الوصفة باغمي لي روسيت انتيغري للروبو ديالنا، واحد الوصفة اللي هي ناجحة 100% وإن شاء الله غادي تجربوها وغادي تعجبكم. دونك خليكم معايا، غادي نمشيو نشوفوا هاد الوصفة لي روسيت اوتوماتيك ديال لو روبو ديالنا. دونك هنا بعد ما دخلنا لي روسيت اوتوماتيك غادي نديرو ديفيلمون باغ اوردر الفابيتيك. لا روسيت اللي بغيت نوجد لكم اليوم كتبقى لا لتر بي. دونك ها هي بان دو فياند، غادي ندخلو هنايا لا روسيت كيعطينا لافيشاج لا فوتو ديال لا روسيت، لي زانغريديون اللي غادي نحتاجوهم ولا ديجا راني موجداهم وغادي نشوفهم معكم. هنايا عندنا لي ديتاي ديال لي زيتاب، يعني شاك ايتاب لي ديتاي ديالها. هنا عندنا لاستيوس دو شيف اللي هي كل واحد يقدر يزيد او ينقص لي زيبيس على حساب لو غو ديالو. هنايا عندنا هاد ليكون كتبين لينا لو ماتيريال اللي غادي نستعملوه في هاد الوصفه واللي هي لا لام ا 4 كوتو. دونك هنايا لو روبو ديالنا كيعطينا تقديم ديال جميع لي زيتاب ديال لا روسيت باش نكونوا واجدين اننا نبركو غير على لو بوطون بلاي ونبداو في لي ديتاب في لي زيتاب او لي ديتاي ديال لا روسيت. خليكم معايا، انا غادي نوريكم المقادير باش نبداو على بركه الله لا روسيت. فوالا غادي نبدا معكم هنايا لي زانغريديون، غنقراهم عليكم من ليكرون و ان طون راني موجداهم. عندنا هنا 800 غرام ديال لا فيوند هاشي، عندنا 4 ديال البيضات مسلوقين، عندنا 50 غرام ديال لو بان بلون، هذا ديجا راني وزنته في الميزان ديال لو كوكتيم. وهنا عندنا 100 غرام ديال الحليب، هذا الحليب اللي غادي نخويوه على هذا لو بان هذا ونخليوه يطاب اون اتوندون نكملو لي زانغريديون. عندنا 80 غرام ديال لونيون بصله متوسطه، وعندنا 2 بيضات يكونوا خضرين، وعندنا لي زيبيس اللي هما هنايا كيمان، بواف، الملح بطبيعة الحال، والبابريكا، وواحد 20 غرام ديال الويل. ها هي دابا هنايا اول ايطاب. هنايا قالوا لينا باش نرطبوا هذيك 50 غرام ديال لو بان بلون في ديك 100 غرام ديال لو لي. ها هي راني ديجا درتها، كنحاولوا نبركوا على هذاك لو بان باش يابسوربي مزيان هذاك الحليب، ومن بعد ان شاء الله غادي ناخذوا غير لو بان اسوغي هو اللي غادي نديروه في لا روسيت. داكوغ، حنا دابا غادي ندوزو ايطاب 2. فوالا الميساج ديال ايطاب 2 هو اون بريشوف لو فور ا 180 دوغري، شوز اللي راني ديجا درتها، و اون انستال لا لام ا 4 كوتو اللي هي هادي في لو بول ديالنا. دونك في هاد ليطاب هادي الميساج كيقول لنا باش نديرو 80 غرام ديال لونيون كوبي اون مورسو دون لو بول. ها هي هنايا باش تشوفوا معايا انه لو روبو الميزان ديالنا عنده هذاك الشيء بريسي. انا غادي نبدا نلوح في لي مورسو ديال البصله ديالي وهو غادي يتكلف بالوزن. فوالا ها هي 80 غرام، وها هي البصليله ديالي مقطعه اون مورسو. دونك دابا غادي نمشيو ليطاب سويفونت اللي هي غادي لو روبو il va mixer 7 فيتاس 7 10 سكوند هذيك البصله ديالنا. هانتوما دابا من بعد ما سدينا لو روبو بالكوفرت ديالو غادي نديرو بلاي باش غادي تدخل لينا البصله. هي البصله ديالنا كيفاش ولات دايره. ندوزو للميساج سويفون، غاكلي لي باروا لا سباتول، ودابا غادي نزيدو 20 غرام ديال الويل دو طابل مع لونيون. وهنايا اون فا بروغرامي 3 مينوت فيتاس 1 100 دوغري. خليكم معايا باش نوريكم هاد ليطاب هادي. ها هي هنايا جو راكل لي باروا ديال لو بول بلا سباتول باش هذيك البصله ما تبقاش في لي بور، تهبط لتحت، لانه غادي نشحروها كيف ما قال لنا في ليطاب. ها هي هنايا غادي نجيو للميزان، ها هي عندنا 0، غادي نزيدو 20 غرام ديال الويل. ها هي فوالا ها هي درنا 20 سي بون. نوريها لكم هنايا صافي. دابا لو ميساج سويفون كيقول لينا
نسدو ونبروغراميو 3 مينوت 100 دوغري فيتاس 1 باش تشحر لينا هذيك البصله. بسم الله. هيا هنايا تقريبا هذيك 3 مينوت سالات. غادي نحلو لو بول باش تشوفوا لا تيكستور ديال البصله. فوالا ها هي البصله ديالنا تشحرات. سمحوا لي كاين الدخان ديال اولا البخار ديال التشحار. المهم هنايا عندنا اون فا اجوتي 800 غرام ديال لا فيوند هاشي لي دو زوف كرو. دونك انا غادي نبقى معكم هنايا في هاد ليطاب. هانتوما ها هي هنايا الكفته ديالي غادي نبدا كنزيد فيها. هاهي من بعد الكفته غادي نزيدو 2 ديال البيضات. من بعد 2 ديال البيضات غادي نزيدو الملح، البزار، التحميره، الكومان، الصبر يابس، وهذيك 50 غرام ديال لو بان ابري اسوغاج. دونك هانتوما معايا هذا الكمون كيتوازى مزيان مع الكفته، ماشي مشكل الا درنا 2 معالق صغار. بالنسبه للبزار نكتفيو غير بهاد شويه حسب الدراري الصغار اللي ما يقدروش عليه. فوالا غادي نكملو الملحه، نزيدو شويه ديال القزبر يابس حتى هو كيتوازى مزيان مع الكفته. دائما نرجعوا للميساج. قلنا دابا غادي نزيدو هذاك لو بان اللي ديجا اسوغي. فوالا ها هو لو بان ديالي بعد ما عصرته. غادي نزيدو على لي زانغريديون ديالي. نحاول نخلط هادشي بحال هكذا. هنا غادي نمشيو للايطاب سويفونت واللي هي دابا لو روبو ديالنا غادي يدور في 1 مينوت في فيتاس 2 في لو سونس انفيرس. ها هو هاد لافلاش ديال لو سونس انفيرس يعني عكس عقارب الساعه باش غادي يخلط لنا. وغادي فوالا هنا من بعد ما سالات لا مينوت ديالنا غادي نفتحو لو بول. فوالا ها هي الكفته ديالنا كيفاش ولات. يعني لو روبو ديالنا دار الخدمه ديالو، دمج فيها جميع العناصر اللي كانوا فيها من بصيله، داك لو بان اللي مفزك في الحليب، هذوك لي زيبيس، كلشي يعني ولا عندنا مخلط مزيان ولا تيكستور ديالو مزيانه. دونك غادي نمشيو لو ميساج اللي غادي يعطينا لو روبو دابا اللي هو ويلي ان مولا كيك اللي ديجا انا وجدته هنايا. ها هو. دونك دابا غادي ندوزو للمونتاج. ولا غادي نبدا معكم هنايا المونتاج. دونك ها هي الكفته ديالي غادي نبقى نحس اون اسي دو باسي داك كيما نقولوا القاع ديال المول ديالنا بداك لو ان تيير ديال الكفته هكذا بهذا الشكل هذا. جيسبر يكون هذا الشيء واضح هكذا باش تجينا ديك لا باز ديال لو بان ديالنا ديال لا فيوند يجي داكشي متساوي. فوالا ها هي. دابا غادي نجيبو داك البيض اللي ديجا سلقناه و اون فا لو بلاسي او ميليو يعني على الطول ديال لو مول بحال هذا الشكل هذا. فوالا هانتوما بحال هكا. ودابا اون فا فيرمي بهذاك لو ريست اللي بقى لنا ديال الكفته ديالنا. دائما حنايا كنحاولوا نسدو هاد الجناب هذا لانه خص باش يخرج لنا لو بان من الفوق يخرج هذا، ما نخليوش هذاك البيض يبان.
نص نعمل بلا سباتول باش نقادو هاد الوجه. انا غادي ندير هذيك لا كونتيتي اللي بقات عندي كامله، انه باش ما جا البيض مغطي مزيان وجا المول مقاد وعامر كنحصلوا على واحد لو ريزولطا اللي هو زوين بزاف. نمشي بلا سباتول غادي نحاول نبقى نسرح بحال هكا باش يجي لي الشكل النهائي ديال لو بان زوين. دائما تبدا بلا سباتول يجي هذاك الوجه ديال لو بان مقاد. الفوق ديالي ديجا راني شعلتو في ديك لا بروميير ايطاب على 180 دوغري. ها هو الشكل ديال لو بان دو فيوند ديالنا. سمحوا لي نوريكم غير لو ميساج، لو ديرنيي ميساج. فوالا هنايا قال لك بريسي، هنايا قال لك بريسي لا سورفاس إليسي لا سورفاس ديال لو مول بحال اللي درنا دابا. ودابا اون فا انفورني هاد لو بان دو فيوند ديالنا على 180 دوغري بوندون 40 à 50 مينوت. المهم لا كويسون كل واحد على حساب لو فوغ ديالو. لو فوغ الكتريك ماشي هو لو فوغ ا غاز، دونك هنايا غادي يبقى عينكم ميزانكم في لو فوغ. ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد لو بلا ديالنا. بعد ما دخلت لو بان دو فيوند ديالي في الفران رجعت معاكم باش نوجد واحد اللي بيم صوتي باش نرافقهم مع هذاك لو بلا ديال البرينسيبال. دونك هنايا غادي نحتاج شويه ديال البطاطا، شويه ديال الخيزو، شويه ديال اللوبيا شعره، وكيبقى لكم نتوما الاختيار ديروا الديره اللي كانت متوفره عندكم. ودابا غادي نمشيو للبروغرام اوتوماتيك ديال لو روبو. دابا انا بحاجه انني غادي نبخر هاد الخضره ديالي. دونك غادي نمشي هنايا لا فابور. باش نديرو لا فابور غادي نحتاجو الماء. غادي نمشي للميزان. نتمنى هذا الشيء يكون عندكم واضح. بلاتي غادي نزوم لكم واحد شويه لو بول باش تشوفوا بحال هكذا. دونك انا مشيت هنايا للميزان، غادي ندير واحد 700 غرام ديال الماء. هانيا فوالا هي باين عندكم 700 غرام. غادي نديرو روتور. وهنايا لا فابور راها واضحه. غادي نديرو 15 مينوت لانه عندنا هنايا الخضره يعني غير البطاطا وخيزو واللوبيا اللي ما كيحتاجوش بزاف ديال الوقت. هنايا في هاد الاخر في هاد ليطاب غادي نحتاجو هاد لو باني فابور. دونك هنايا غادي ندير هاد الخضيره ديالي. فوالا انا غادي نصاوبها غادي نوريها لكم في لاكون. غادي ندير خيزو وغادي ندير بطاطا وغادي ندير اللوبيا ديالي بحال هاد الشكل هذا. هي الخضيره ديالي من بعد ما استفحتها هكذا في الاخر لو باني فابور. راني موجده واحد 3 ديال البريسات ديال الثومه. ها هي غادي كل خضره غادي نحشي وسط منها واحد بريس ديال الثوم لانه الثومه كتواتى مزيان مع هاد الخضيره هادي. صافي. ودابا غادي نبلاصيها فوق لو بول بحال هاد الشكل هذا يعني باش تبان لكم مزيان. صافي. هنايا اون فا لونسي لو بروغرام اللي هو فابور 15 مينوت. ها هي نديرو بلاي نغطيو بعدا لو باني ديالنا هكذا. دونك ها هو لو باني ديالنا مغطي مع الخضيره ديالو. وهنايا غادي ندوزو بلاي باش تبدا لا كويسون ديال لي ليغوم. ونتلاقاو بعد 15 مينوت باش نوجدوا واحد لا ماريناد اللي غادي نديروها مع هاد لي ليغوم وندخلوها حتى هي لو فوغ باش تحمر شويه ونرافقوها لو بان دو فيوند. فوالا هنا من بعد ما سالات لي 15 مينوت ديال لا فابور ديالي
غادي ندوز نشوف الخضره ديالي كيفاش راها دايره. فوالا ها هي الخضره ديالنا، غادي نديرها في هذا الطبسيل ديال الفران. انا ديجا راني وجدت لا ماريناد باش ما نطولش عليكم في الفيديو. درت فيها مليحه مزيره، شويه ديال التحميره مع زيت الزيتون، وغادي نخلط بها كل خضيره ديالي بوحديتها، وغادي نحطها في هذا لو بلا ديال الفور وغادي نطلق لها. فوالا ها هي الخضيره ديالي من بعد ما صاوبت ليها ديك لا ماريناد ديالها وخلطتها مزيان. دونك ها هي واجده، غادي ندخلوها للفران واحد ربع ساعه باش تحمر وصافي، ونخرجوها ونتلاقاو باش نديرو المونتاج ديال الطبق النهائي. دونك ها هي الخضيره ديالي بعد ما خرجات حطيتها في هذا لو بلا بحال هذا الشكل هذا. دابا غادي نجيب لو بان دو فياند ديالي، ها هو من بعد ما ديموليتو ها هو الشكل ديالو. غادي نحطوه هنايا في الوسط ديال هذا لو بلا بحال هكذا. غادي نقادو هنايا هاد الخضيره. هنا انا ديجا موجده هاد لي بيكون. فوالا هذا هو الشكل النهائي ديال لو بلا ديال لو بان دو فياند ديالي. رافقتو انايا بهاد الخضره هكذا صوتي ولا الخضره في الفران بعد ما فوتها في الغوبو كوتيوم. الصحه والراحه، نتلاقاو مع واحد شويه غنقسم واحد الطريف باش تشوفوا الشكل ديال لو بان من الداخل. فوالا ها هو الشكل النهائي بعد ما فتحت واحد المورسو ديال لو بان دو فياند باش تشوفوا الداخل ديالو كيفاش كيجي داير. ها هو بالصحه والراحه، وشكرا لكم مرة أخرى.